ها، شنو رايك ما بالبيت؟ مصدقة، ما مصدقة. معقولة صار عندي بيت 600 متر؟ ما مصدقة. صدقي بتول، صدقي. يعني اهم شيء خلصنا من الايجار وخلصنا من هذا ابو الملوك، يوميا جاي وداق الباب، زيدوا الايجار وما تزيدوا الايجار، محاكم واخلاء. انا كلش فخورة بيك، بس تعال قلنا. ها. الناس تدري احنا ما عندنا بيت. آه. زين لو سألوني شو اقول لهم؟ ألف مرة فهمتك، صيري ذكية، صيري مثل رجلك، اللي يسأل تقولين هذا البيت مال جد زوجي، فهمتي؟ إي. مال من؟ ما جد زوجي. وهاي حجة البيت، جد زوجي عافى قبل 40 سنة وهسه رجع الحق لأهله، مفهوم؟ مفهوم. فهمتي؟ فهمت والله. يلا سوي لي فنجان قهوة أرد أسلطن. ليش هو الغاز منين؟ غاز منين؟ البارحة مو بقت قنينة غاز، أقصد استلفت قنينة غاز من الجيران. يلا قهوة أرد أسلطن. منو؟ ليش؟ صار لنا شهرين على هالطلق هذا، مو انت. طلق؟ اي انا ابدع. لا. لا لا لا، روح ماني، روح لا. لا تقول انا واني. اني واني، اني واني، بسرعه. لا حد يحركني. لا لا حد يحرك. جمال اضرب صيد. لا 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 تخافي. شنو خير؟ عيدي ايديكم. ايدي؟ شو اخويا؟ شحنتم ولا؟ لا لا لا، شو يقول؟ بيت جد زوجي. وين بيت جد زوجي؟ على ايش لا؟ هذا؟ لا، جد زوجها، هذا زوجها، مو هذا البيت مال جدي، وجدي حافظ قبل 40 سنه، 30. 3000 سنة. لا لا، 3000 سنه شنو؟ 30 سنه. طبعا خربت عليه. لا لا. كم سنه صار هذا البيت مالك؟ 30، وهاي حجه البيت باسم جدي رشيد. جنب الدقيق. رشيد. جنب الدقيق. جنب الدقيق، جنب الدقيق، جنب الدقيق. يا خبلتنا. مو عيب عليك؟ شو خير؟ مزور؟ مزور. ليش؟ ما تخافون من ربكم؟ تخافون من ربكم؟ تخافون من ربكم؟ ليش؟ شكو؟ تزوروها وتلعبون عليه؟ قبل 30 سنه، ليش نزور؟ شوف عليكم. شو ليش هذا نزور؟ البيت من حقي. شلون؟ شلون من حقك؟ عمي الله يرحمه قبل 40 سنة عافية. 44 سنه افريقيا. إيه. نعم. حجة البيت. صحيح، من الله لا يوفقك ستوني، الله لا يوفقك ستوني، 2003 تسوي لي العقيد. ليش؟ شو؟ لا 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 لا. لا يتحرك. خير. لا يتحرك. شو هذا؟ البيت مال عم هذا، واحنا خطار. هذا سلاحك. وين حجة البيت؟ هذا حجة البيت؟ حجة البيت. ها حجة البيت. مال من هذا؟ مال ابو خالد. أبو خالد؟ عمي. عمك؟ إيه. عمك اسمه جميلة؟ مزور؟ مزور. من مزور زور عدل يا غبي. مرحبا ستو لعبني المدار. الله اكبر اخوان. نعم. هذا البيت مالتي. ما تدري. مالتي، عم ابويا. عم ابوك. ترك لي اياه. ما تدري. وهاي حجة البيت. بشون منو؟ بشون عم ابويا. عم ابوك، عم ابوك. يلا احنا نطلع. احنا نترخص ان شاء الله. منو؟ منو؟ هم عنده حجة البيت. تفضل. ها. يعني هذا لقيناها بالشارع. هذه هم لقيتها بالشارع. مستر. هو مستر، هذه قالوا لي نايلون، طلعت حقيقية. مالته. شنو يسوون هنا؟ هنا خدام البيت مال عم ابو هذا. وين الهجة مال البيت؟ حجة بيت مال uncle father، my father. Father؟ Yes. Okay. Yes. حقير مزور. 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 هذا بيت مال اني. ما انت شلون؟ وين الهجة مالي؟ شنو خير؟ الهجة عندي. والله البيت بيت ابونا والغرب يطردونا. يلا يلا، جو جو جو. علي علي علي، go go go. والله شربوها الجماعة، ما يدرون بيا. انا خضوري اخو ستوري، انا خضوري اخو ستوري، انا خضوري اخو ستوري.